عليكم، je m'appelle عبير الكوتيت ومرحبا بكم في ماشين sur YouTube عبير الكوتيت. Won't you take me home? Give me with your fire. Je fais la vidéo spécialement pour les personnes qui sont intéressées par la faculté de médecine de pharmacie de Rabat ou n'importe quelle faculté de médecine في المغرب, qui veulent savoir comment j'ai fait pour préparer mon concours. Parce que premièrement, j'ai reçu vraiment bzaf ديال les messages sur Instagram, des personnes qui m'ont demandé كيفاش درتي la prépa, des personnes هنا sur YouTube من اخر فيديو درتها, وهنا غادي ناخذ واحد هكا 10 secondes نقول لكم merci beaucoup parce que اول فيديو نديرها وتوصل 1000 de vues et c'est vraiment magnifique. Merci beaucoup. Vraiment les commentaires ديالكم كانوا واعرين بزاف et ça m'a encouragé à continuer à faire plus de vidéos. Donc غادي نرجعوا même sur les commentaires j'ai reçu بزاف ديال les personnes qui يقولوا لي كيفاش درتي pour intégrer la faculté de médecine de pharmacie. الناس اللي déjà كيعرفوني من قبل عارفين que moi j'ai fait une année blanche, d'accord. Après j'ai repassé le concours de la médecine. Mais bon, Nestlé m'a arfinch, alors je vais vous le dire, c'est le bac de 2018. J'ai passé le concours en 2018. كان طراولي فيه شي الامور اللي ما نبغيهم حتى شي حد, et du coup j'ai pas réussi mon concours. J'ai décidé de faire une année blanche et repasser les concours العام الجاي. والحمدلله في 2019 عاودت الكونكور de médecine et j'étais classée la 15e. اللي بغيت نقول لكم هو انه انا j'ai une histoire un peu particulière. C'est pour ça que الناس غتلقاهم كيسولوني كثر كيفاش درتي pour réussir ton concours pour la deuxième fois. Tout ça غادي نخليوها à part parce que là je veux un peu que ma vidéo ما يشوفوهاش غير الناس qui veulent repasser le concours pour la deuxième fois. C'est vrai que هادوك الناس غتنفعهم la vidéo كتر من les bacheliers, mais les bacheliers aussi peuvent regarder ma vidéo ويستافدوا منها بزاف. les sujets ولا الحاجات اللي غادي نطرق ليهم في la vidéo انا ما بغيتش انا نهضر من راسي. حطيت واحد لو بوست sur mon compte انستغرام, واحد ستيكر, et je voulais que نتوما اللي تورينتيوني على شنو سكو جو في دير في ما فيديو, سكو جو في فير في ما فيديو. دونك جمعت بزاف ديال لي ريبونس اللي وصلوني, حاولت نجمع بيناتهم ونردهم بحال قلتو شي محاور وغادي نطرق لهم في لا فيديو. اول حاجه هي لو طون. à la plupart des personnes كيقولوا لي واش باقي الوقت, لوغير كيفاش نديروا لو بلان ديال السوايع, شحال نخدموا من ساعه في النهار. اول حاجه غنهضروا عليها. دوزيامون لو بلان دو طرافاي ديالي انا سكو جي في pour réussir mon concours. Les troisièmement غادي نعطيكم دي كونساي وديال لي زاستوس في لا بريباراسيون ديالي اللي درتهم في لا بريبا جونغ بيريود بريبا قبل الكونكور اللي عاونوني باش جاني الكونكور, يعني ما نقولوش ساهل مي زعما قدرت نخدمو. كاتريامون وي فوالا دي كونساي لور دو ليكزامان. اي فينالمون غادي ندير واحد 2 مينوت دو موتيفاسيون. دوك الناس اللي كي سون با انتريسي بهاد التخربيق الاول فريمون خصكم تشوفوا لي 2 مينوت الاخرى باسكو peut-être هي اللي غتحرك فيكم شي حاجه وهي اللي غتخليكم تخدموا من دابا pour réussir le concours ديال. اول حاجه غادي نهضروا عليها هي الوقت. غادي نقول لكم واحد الحاجه اللي انا ديما كنقولها وخدامه فيها في حياتي كامله. طونك الكونكور, طونك ليكزامان, طونك الباك ماشي غدا, ماشي بعدو, ماشي لا سيمين بروشين, ماشي لو موا بروشان, فراه باقي الحال وباقي الوقت اللي كافي اللي توجد ليه. على كل نهار زايد فيك, كل ساعه كتساوي خدمه. دونك باقي الوقت الكافي اللي غادي تخدم فيه واللي تقدر تجيب به لو كونكور. باقي الوقت فين تخدموا, باقي قدامكم الايام, باقي 2 mois qui sont largement suffisants pour réussir votre concours. بالنسبه لي باشولي اللي غادي نقول لكم هو دابا كونسونطريفو على الباك ديالكم. اللي تساليو الباك رجعوا تفرجوا في لا فيديو. ناس اخرين اللي ديجا يعني خداو الباك ديالهم ايتو ولا اللي دايرين باك ليبر ايتو, بداو من دابا. علاش؟ نتوما عندكم واحد الحاجه الزايده على الناس ديال الباك, سي كو ما تابعكمش الباك, تابعكم غير الكونكور. وعندكم واحد الحاجه ناقصه على الناس ديال الباك, هو باقي لكم هاد اخر تشانس, يعني اخر شانس. العام الجاي ما يمكنلكمش تعاودوا دوزو. دونك خصكم تستغلوا هاد الوقت اللي عندكم دابا. اللي غادي نقول لكم هو كيفاش تجيريو هاد لي 2 موا اللي باقين. اولا بالنسبه للناس اللي دايرين اني بلونش, غنبدا بالناس اللي دايرين اني بلونش, ابري غادي نهضر على الناس اللي دايرين اون ايكول واللي تابعهم ان سيمستر واحد اخر. بالنسبه للناس اللي دايرين اون اني بلونش اوني رمضان دابا, اول حاجه غديروها هي من دابا
حتى يخرج رمضان ولا المهم الشهر الاول باسكو قلتو باقي جوج شهرين. الشهر الاول تعاودوا فيه لي ماتيير وتعاودوا فيه البروغرام د الباك الا كنتو باقيين ما عاودتوهش. المهم لي كور تنزلوا عليهم لي ماتيير باغ ماتيير. كيفاش غديروا؟ دونك هاد الهضره موجهه للناس اللي عندهم اون ايكول. غتمشيو عند الناس اللي دايرين في الباك اس في تي، شي حد صاحبك جاركم نابورت كيل بيرسون، غتقولوا لها عافاكم نتوما دايرين لا فيليير اس في تي، واخا تقول لي عافاك فين واصلين لي كور اللي عندكم فاش غدوزو ناسيونال، غيعطيه لك شي حد لي فيليير ديالو اس في تي. حيتاش اللي معروف ان المنهجيه او الاطار المرجعي ديال الكونكور د ميديسين كيحترم الاطار المرجعي ولا داكشي اللي واصلين ليه الناس ديال لا فيليير اس في تي. غادي تتبعوا داك لي كور درس بدرس، فقره بفقره، وغادي تفهموا لي كور مزيان. ابخي غادي دوزو لي زيكزارسيس. واخا هذا السؤال هذا وصلني بزاف، ما غاديش تخدموا لي زيكزارسيس ديال الدرس ولا هذا، سيروا خدموا لي زيكزارسيس ديال لي كور ديال لي كونكور خدموا ديال لي كونكور كثر ما خدمتو كتب مزيان. دونك هذا الشهر الاول ديروه فريمون بور لي كور ترتقوهم مزيان، ما يبقاش عندك صعوبه مع الكور. داك الكور يطيح لك في راسك يهبط عليك بحال الماء. شنو غديروا بالنسبه للناس اللي دايرين اني بلونش؟ خاصكم تخدموا لي مينيموم، جو دي لو مينيموم 3 زار قبل الفطور و 3 زار مور الفطور، هي 6 زار باغ جور. وي 6 زار باغ جور بزاف الا كنتي باغي لو كونكور، الا ما بغيتيش تندم من بعد. 6 زار راه سي لو مينيموم بور اون بيرسون كي في اون اني بلونش. الا قدرتي دير ما اكثر ديرها. المهم 3 زار قبل الفطور و 3 زار مور الفطور لو مينيموم. في رمضان باش ما نكذبش عليكم ما كنتش كنخدم لي كونكور د ميديسين، ما كنتش كنوجد الميديسين بزاف، قد ما كنت كنوجد لو ان سي جي ولينا سورتو لينا. دونك كنت كندير حتى انا 3 زار قبل الفطور و 3 زار مور الفطور. بالنسبه للناس اللي دايرين اون ايكول، الا كنتو قربتو تساليو اس 2 جونغ فوزيت اون موا دو اون سيمين دو بريبا ديال اس 2، وجدوا الاس 2 ديالكم، نو لاشي با. البنات دايرين لي كلاس، ولاد دايرين دي لانسا كيقولوا لي حنا صافي غنلاشي وغنمشيو ندوزو الكونكور. ما تلاشيوش. الا كنتو يعني قراب لكم لي زيكزام ديال دوزيام سيمستر عطيوهم السيمانه ديالهم. انا جي مي بوت اللي دايرين دي زيكول يعني من غير ميديسين، يعني ما فيهمش الفوليوم بزاف، اي كنلاحظ بانه لا بلوبار ديال صحابي كيوجدوا لي زيكزامان ديالهم في اون دوري ديال اون دو سيمين 3 سيمين لو ماكس وكيفاليديوهم. دونك حتى نتوما عطيوهم داك اون دو سيمين لو ماكس، ما تفرصوش على راسكم بزاف باش تخليو شويه ديال الطاقه البريباراسيون ديال الكونكور. ما عرفتيش انت شنو مخبي لك القدر، ما عرفتيش واش فريمون هذاك غادي تقبل في لو كونكور د ميديسين ولا لا. دونك شنو تبقى كيقولوا واحد المثل، تبقى لا ديدي لا حب الملوك. لا، الا كنتو كتقراو بريزونسيال ولا ا ديستانس خصكم تاسيستيو تو خصكم تخدموا. غديروا غير 2 زار قبل الفطور و 2 زار مور الفطور في هذا رمضان. ابخي ملي يخرج رمضان غادي الا كنتو ساليتو لي زيكزامان ديالكم وساليتو كلشي، يعني ساليتو سيمستر الثاني ودوزتو لي زيكزامي تو، ديروا 3 زار 3 زار يعني هي 6 زار باغ جور. والناس اللي كانوا دايرين يعني اني بلونش يكونوا دايرين في رمضان 3 زار مور رمضان غديروا 7 زار باغ جور. ماشي مشكل تنوض مع 8 وتقرا لك 1 ساعه وتحضر الكور من 10 ل 12 وتقرا عاوتاني موراه 1 ساعه تبريباري لو كونكور. you can do it. كنعرف بزاف فريمون ديال الناس اللي كانوا دايرين دوطخو ايكول ودايرين فاليديو فيهم وناجحين فيهم وداروا دوزو كونكور ميديسين ونجحوا فيه. ثاني حاجه غادي نهضروا عليها هي مون بلون كيفاش درت بور بريباري لو كونكور. انا كان لو بروغرام ديالي كيما قلت لكم اللي عرفت لي كور اللي كاينين في الاطار المرجعي، يعني في عند الناس ديال لي سبي تي مشيت ماتيير باغ ماتيير، ورقه بيضاء كنكتب فيها باغ اكزومبل اس في تي اي كنكتب لي سميات لي كور كور باغ كور، ومن موراها كندوز بما كنسالي مثلا بلا ماتيير كندوز لي كونكور ديال داك لا ماتيير. دونك نتوما شنو خصكم ديروا؟ خاصكم ديروا اون سيمين المات، اون سيمين اس في تي، اون سيمين فيزيك، اون سيمين شيمي. وها الشهر الاول داز. الشهر اللي من مورا عاوتاني اون سيمين مات، اون سيمين فيزيك، اون سيمين شيمي، اون سيمين اس في تي، سيمين لشاك ماتيير. وداك لا ماتيير فين ما تساليوها تخدموا لها لي كونكور ديالها. لو موا دو جوان خاصكم تعطيو لاطاك وتخدموا اكثر، حيتاش سورمون لو كونكور غادي يكون في جويي. علاش؟ حيتاش حنا
les étudiants اللي كنقراو في الفاكولتي لا بلوبار ندوزو لي زيكزامان ديالنا ديال دوزيام سيمستر في ماي وفي جوان. دونك جويي باغيين يخويوه لي كونكور في جويي، دونك راه باقي لكم بصح 2 موا اي كيلك. ندوزو لثالث حاجه جو بونس سي لي زاستوس اي لي كونساي. برومييرمون ما غاديش نعطيكم لي زاستوس اللي كيتخدموا بهم الكونكور. علاش؟ حيتاش كاينين الا جيت نديرهم لا فيديو غتكون طويله وخاصني ورقه وستيلو وهذا وهذا وهذا. غنخليكم في لا بار دانفو يعني ديسكريبشن بوكس بزاف ديال لي شين اللي يقدروا يعاونوكم، دي باج دي جروب سور فيسبوك، دي ليان دي درايف باش تعرفوا لي زاستوس تخدموا بهم لي كونكور ديالكم ولي كيو سي ام ديالكم. ولكن اللي غنعطيكم انا سي لي زاستوس اللي درتهم بوندون لا بيريود دو بريبا اللي مثلا ما غاديش يكونوا يعني كاسوس ديال الخدمه. اولا داك لا جيستيون دو طون ديال الكونكور 30 مينوت بار ماتيير 20 مينوت بار ماتيير. الكونكور كيتحط في 4 لي ماتيير وعندكم ساعتين، دونك شحال غتفهموا انه كاينه 30 مينوت بار ماتيير. لا خاصكم ديروا 30 مينوت راه الماكس. الا درتي 30 مينوت عارفين الله غادي تجيبها قد الوغ كنت لا خاصك دير لو مينيموم 20 مينوت لو ماكسيموم 25 مينوت. المهم مينيتار جونغ ديال 30 مينوت كندير 30 مينوت كنبدا نخدم 30 مينوت وانا كنخدم في واحد الكونكور ديال المات جبت فيه 4 ونص وبقيت كنضحك على راسي وكنقول صافي انا راه ما غاديش ننجح وبلا ما نبقى نصدع راسي. it was hard for me انني نتابيتوي لهاد القضيه هذه، مي الحمد لله فينالمون تابيتويت وهذا الشيء راه هو اللي وقف معايا في الكونكور ماشي شي حاجه اخرى. باسكو شنو الفرق بينك وبين هذاك اللي غيفوتك في الترتيب؟ هو لا جيستيون دو طون والسرعه. راه بجوج بكم عندكم نفس الجواب، بجوج بكم اذكياء وبجوج بكم بريبارين وبجوج بكم عارفين الجواب، ولكن هذاك زرب عليك وخدم كلشي وانت خداو لك الورقه وانت باقي ما كملتش. وما تخافوش المره الاولى ما غتجيبوش مزيان، المره الثانيه ما تجيبوش مزيان، ولكن ابري صافي غتابيتوي غادي توليو تجيبو دو تري بون نوت. ثاني حاجه واحد لو كونساي هو ريبونس بار اليميناسيون. دونك شنو هي هاد ريبونس بار اليميناسيون؟ انه كيتحط لك لا كيسيون ونتايا حاولتي تجاوب عليها وما خرجلكش داكشي، ما وصلتيش للنتيجه اللي باغين. كتمشي تشوف لي زيتاب ديالك اللي درتي يعني في الخدمه ديالك وكتشوف شنو هما الارقام ولا مثلا لي ريبونس اللي سيغمون غادي يكونوا خاطئين، يعني اللي ما متناقضين مع داكشي اللي محطوط، غتضربوا عليهم. مثلا عاطينكم 5 ديال الاقتراحات، جوج امبوسيبل يكونوا هما غتحيدوهم، وهذوك الثلاثه هما اللي بقاو تخدموا عليهم، حاولوا منهم تلقاو الجواب الصحيح. ثالث حاجه هاد لاستيوس هادي ما عرفتش واش بزاف الناس كيديروها، مي انا درتها وصدقات ليا بزاف في الكونكور الاخر يعني اللي منه تقبلت. من الاجوبه نمشي للسؤال باش نعرف الجواب الصحيح. دونك كندير ليليميناسيون هي الاولى، كنحيد هذوك اللي شاكه فيهم امبوسيبل يكونوا صحاح وكنمشي لهذوك اللي كنظن انهم يكونوا صحاح، ومنهم كنطلق باش نعرف لا بون ريبونس. يعني كنبدا من الاجوبه وكنوصل للسؤال، والجواب اللي وصلنا للسؤال هو اللي كنخدمو هو اللي كنكوشيه، وداك الشيء معطيات عاوتاني راه هما اللي يعاونوك في لي ريبونس. واخا تقول هذه باش غتنفعني راه تقدر يعني بعض المرات كنبقاو نلقاو شي حاجه عاطيناها كتقول هذه راه ما كتنفع في والو، شنو الهدف من هذا المعطى هذا؟ الوغ كو داك الحاجه راه هي اللي غادي تعاونك في لا ريبونس. غادي ندوزو لا بارتي ديال لي كونكور لي كونساي اللي خاصكم تتبعوهم لور دو ليكزامان اللي في وسط الامتحان، يعني خاصكم تتبعوهم وديروهم. دوك اول حاجه نو ستريسي با. انا ما نكذبش عليكم سانسيرمون الحاجه اللي خلاتني نخدم مزيان ونتكلاصا لا كان سي داكشي اللي وقع ليا النهار ديال الكونكور ديال الميديسين. انا راه ما كنتش غادي نمشي ندوزو فينالمون ومشيت معطله. دوك كنت حتى 8 ونص كنت تما حتى لشي 9 ونص تدخل كلشي. كنت باغمي شنقول لكم نقيله اخر وحده دخلات ودخلت ودوز دخلت ما مسوقاش جا ولا ما جاش. اصلا انا ما كنتش جايه ندوزو فينالمون. دونك ملي دخلت هادشي اللي عاوني انه لو ستريس ديال داك لو كونكور هذاك جا ولا ما جاش ماشي مشكل. اللي مكتابه انا ضعت الثقه ديالي في الله، كان فيه الخير غيجي، ما كانش فيه الخير الله يعاونو. حيدوا ستريس. انا والله الا ستريس ملي حيدت وخدمت ترانكيل بحال كنخدم شي امتحان عادي. ثانيا لونطوراج، الناس اللي غيجلسوا حداك، الا كانوا جالسين حداك ديك اللي كيطيروا من المقله عرفتي لا انا امتحان كيجيني ساهل كنمدل عليه سد ودنيك ولا قول له عافاك راسك كيضرني واخا تسكت شويه تهضر بشويه ودور راسك
وجلس. علاش؟ حيت هادو واخا يبان لك راه كيهضروا، هذا ملي يبدا الكونكور وانت سمعتيه كيقول ويلي هادشي ساهل هادشي حامض وغيجيني ساهل، وكدور كتلقاه كيخدم وانت لقيتي شي حاجه جاتك صعيبه غتبقى تقول ويلي جا هو ساهل وكيخدم، ويلي انا مكلخ، ويلي انا ما نعرفش نخدم، ويلي. لا، هادشي حيدوه، ما تسوقش ليه. كاين حدا يهضر، كان حداك شي حد كيهضر قول له عافاك اخويا واخا تسكت شويه راسي كيضرني، باش يعطيك الهدوء. ثاني حاجه ملي كيجي واحد البروفيسور كيجي كيدخل ولا ان ميدسان ولا ما عقلتش انا، جو بونس سيتي ان بروفيسور ولا ان ريزيدون، المهم دخل عندنا العام الاول يعني في 2018 ما تسوقتش ليه، كان كيهضر وانا ما مسوقاهاش ليه، كنتسنى الورقه تنزل ومستريسيه وكنترعد وخصني الورقه تجي دابا دغيا باش نخدم. المره الثانيه سمعته كلمه بكلمه شنو كان كيقول، حرف بحرف شنو كان كيقول. خاصكم تسمعوه الدراري، فريمون خاصكم تسمعوه مزيان شنو كيقول. غادي يقول لكم حاجات من ذهب، اهم حاجه هي غيقول لكم لا ريبونس ما تكونش شي واحد تكونوا متاكدين منها راه صحيحه، لو كلشي كو لا بون ريبونس، حاجه اللي شاكين فيها لا. علاش؟ حيت هادي كدير لك الطم في الراس، سيتادير كاين واحد لو سيستيم دو كوريكسيون انه الا كلشيت الغلطه واخا يكونوا عندي جوج صحاح وكلشيت معاهم وحده غلطه طارت لا كيسيون. اول حاجه غتسمعوه واش غيقول، واش كاينه اون نوت اليميناتوار ولا لا. يعني الا جبتو قل من 10 في شي ماتيير، يعني قل من 5 من شي ماتيير راه توي اليمي. سمعوا عاوتاني شحال ديال لي كيسيون كاينين، شحال ديال لي بروبوزيسيون كاينين. المهم سمعوا ليه اتونتيفمون. علاش؟ حيتاش قد ما سمعتوا ليه هو وركزتوا معاه مزيان في دماغكم، قد ما غادي تاورينطاو على كيفاش غادي تخدموا لو كونكور ديالكم. رابع حاجه ملي تبدا تخدم ما ديروش ديك التكليخه ديال كنخدم كنكوشي، اللي خدمتها غنكوشيها. لا، كيفاش تتعامل مع الورقه. هاي الورقه اللي عاطينكم هما لاغريغ اللي ابار، اما عاطينك اون كيسيون لي بروبوزيسيون ديالها ا بي سي دي او مثلا، ولا ا بي سي دي. انا عارف اصحيحه غادي ندور عليها، بي غلطه ضرب عليها، سي شك فيها غنحط حداها نقطه، او غنخليها غلطه اكس، وغندوز ندوز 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 ندوز. ملي غنسالي هاد لا ماتيير هادي غندوز لا ماتيير الثانيه. قلت لكم 20 مينوت باغ ماتيير، ما تضيعوش الوقت مع لا كيسيون. جاتكم صعيبه خليها، اللي خليتيها دير عليها فلويريسون، دي معاك فلويريسون ولا فوتر، راه عندك الحق تستخدمو دو كولور، ودور على هذيك لا كيسيون اللي خليتيها خاويه مزيان باش ترجع ليها، وخدم داكشي كامل في الورقه ديالك ديال اللي عاطينك هما ماشي لاغري. دوك ملي تسالي من هادوك لي ماتيير كاملين ما ترجعش دابا داك لي كيسيون جاوك صعاب، لا، غادي تمشي تاخذ داك الساعه لاغري ديالك وداكشي اللي متاكد منه اللي دورتي عليه صحيح مليون في المية كوشيه. دوك عندي لا بروميير كيسيون هذه متاكده منها صحيحه 100%، صحيحه 100%، جو في كوشي غادي ندوز للبي اللي كنت شاكه فيها. علاش كنت شاكه فيها؟ تعطيها واحد 10 سكوند الماكسيموم حتى ل 20 سكوند كتفكر فيها علاش صحيحه وعلاش غلطه. لقيتيها فينالمون صحيحه غتكوشيها، لقيتيها غلطه ومازال شك فيها ضرب عليها ودوز لا كيسيون اللي دايره من بعد. دونك اون فوا يقول لك باقي مثلا 15 مينوت ولا هذا، كيخصك دير دابا ديك القضيه ديال تراجع داكشي اللي كوشيتي وترجع لهادوك اللي كانوا جاوك صعاب وتحاول تقاتل معاهم في داك لي 15 مينوت الاخرى، هي فين غادي تفيريفي كلشي مزيان. دونك هذه هي الطريقه ديال كيفاش تخدموا، وهادشي اللي خصكم ديروا في وسط من ليكزامان واللي خصكم تتبعوا من وسط من ليكزامان، ما تعطلوش مع لي كيسيون. اخيرا غادي نقول تخصص هاد لي 2 مينوت الاخرين بور لا موتيفاسيون. انا عبير، حتى انا ما نجحتش في الكونكور المره الاولى، وانتوما ما نجحتوش به في المره الاولى. ما عرفتش الظروف ديالكم اللي خلاكم ما تنجحوش، وانتوما ما عارفينش الظروف ديالي اللي ما خلاوني ما ننجحش، ولكن كنقدر لينا اننا العام الاول ديالنا ما نانتيغريوش فيه لا فاكولتي د ميديسين. ولكن ها انا عبير ما نجحتش العام الاول، ولكن العام الثاني الحمد لله والشكر لله جي انتيغري لا فاكولتي د ميديسين دو فارماسي، اللي هي الحلم ديالكم واللي كايا الحلم ديالي اوسي. الحمد لله ربي حققه ليا باش بالخدمه خدمت ما تعطلتش، درت واحد الجهد ربي كافئني عليه. وباش ما نكونش كاذبه ما نقولش لكم انني فقط خدمت حيت نجحت، ولكن حيتاش دعيت وصليت. استغلوا هاد رمضان هذا واستغلوا الصيام ديالكم والصلاه ديالكم ودعيوا ربي
انه يعاونكم باش تنجحوا في لو كونكور. بغى الله راه داكشي اللي غيكون، راه كون فيكون. كاينين كيقراو معايا واحد الولد من لابيزا، واحد البنت كانت في لينسا، واحد البنت كانت في لافاك ديال السيونس، صاحبتي كانت دايره لي فيستي، صاحبتي وحده اخرى كانت دايره لي كلاس بريباراتوار. كنعرف واحد اخرين اللي دوزوه 3 فوا، يعني 3 المرات هما كيعاودوا فيه ونجحوا فيه، واحد اخرين راه بالماستر ديالهم ونجحوا فيه. شوفوا غير هادو، راه فريمون نقدر نقول لكم ان شاك برومو كيكون فيها من واحد 20 حتى 30% ديال الناس اللي معاودين لو كونكور. فكيف ما حنا قدرنا وكيف ما هادو قدروا، حتى نتوما تقدروا. يو كان دو ات. خدموا وثقوا في الله وتوكلوا عليه، وكونوا متاكدين انه ربي غادي يدير لكم واللي فيها الخير وغيحقق لكم الحلم ديالكم. ما غاديش نقول لكم فكروا في النهار ودابا ما تكاسلوش نوضوا خدموا واللي الناس ما فيناش موتيفاسيون اون فو لاشي صافي ما بقاش الوقت وهذا. ما نقولش لك فكر في النهار اللي غادي تكون كتنقد فيها الحياه ديال شي حد، حيت سي لوان ديتر كوم سا. وي سي فري باسكو حنايا باغيين ميديسين باش نقضوا الحياه ديال الناس ونكونوا نساعدوا الناس ايتو، ولكن اللي غنقول لكم تفكروا فيه هو اللحظه اللي غادي تشوفوا فيها سميتكم في لا ليست برينسيبال ناجحين في لو كونكور. فريمون انا اسعد ايام ولا اسعد يوم دوزته في حياتي هو نهار دخلت ولقيت سميتي parmi لي بروميي كونكور دو ميديسين. ما تقدروش تصوروا الفرحه اللي كنت كنعيشها، تقدروش تصوروا الفرحه اللي شفتها في عيون ماما، في عيون بابا، في عيون خوتي. ما تقدروش تصوروا اكيل بوين كنت فرحانه في ديك اللحظه، وكنت كنقول انه الهدف ديالي انني ندير هاد لا ميديسين ابار انني نعاون الناس، وداكشي هو نفرح والديا ونفرح ما فامي، وداكشي اللي كان ربي حققه ليا والحمد لله. هادشي اللي كان. فكروا في هاد اللحظه وفكروا نتوما ناعسين، تخيلوا ديك اللحظه اللي غادي تقبلوا فيها واللي غادي تلقاو فيها سميتكم، وماماك غادي تفرح وباباك غادي يفرح. كاين شي ناس اللي يعني والديهم ما غيتسوقوش، غيجيو هادشي عادي، مي بور اون بيرسون اللي كدوز الكونكور بور لا دوزيام فوا راه ما تقدروش تصوروا الفرحه اللي غادي تكون عند لا فامي ديالكم واللي غتكون عندكم نتوما بعد النيت. انا كنعقل على واحد الولد اللي كنت عاونته، واحد البنت اللي كنت عاونتها نهار تقبلوا في ميديسين pour la deuxième fois. الولد كان غير يهضر معايا في فيسبوك، vous ne pouvez pas imaginer à quel point كان فرحان بزاف. ما نكرهش حتى نتوما تمشيو وتوجدوا وتدمروا وديروا لي فور ديالكم وتتبعوا داكشي اللي قلت لكم، ومن هنا ان شاء الله المور الكونكور تجيو تكتبوا لي في لي كومونتير عبير راه نجحنا في الكونكور، ولا تصيفطوا لي دي ميساج عبير راه نجحنا في لي كونكور. فحتى نتوما تقدروا تفرحوا ديك الفرحه الا خدمتوا مزيان وما بقيتوش كتكاسلوا ودرتوا لي فور ديالكم ودرتوا يقين ديالكم في الله ودعيتوا انه يوفقكم فداك الشيء اللي غادي يكون. هادشي كلشي بور لا فيديو، نتمنى تكون عجباتكم وعاوناتكم. الا عجباتكم لايكي لا فيديو، بارطاجيوها مع اي واحد باغي يوجد الكونكور د لا ميديسين، واي واحد كتحسوا ان هاد النصائح غادي نعاونوه. نتمنى تكون ما طولتش عليكم. باي باي.